أهلا بيكم في كورس الإكسل من الصفر للاحتراف. النهاردة هنعمل جولة كاملة في واجهة البرنامج عشان أي حد يفتح الإكسل بعد الفيديو ده يبقى عارف كل جزء بيعمل إيه. يلا بينا. طبعا إحنا فتحنا الإكسل بالمنظر اللي إحنا شايفينه ده، سواء عندك بقى أي إصدار موجود عندك 2016 2019، كل اللي إحنا هنقوله ده هيمشي معاك، مفيش أي مشكلة خالص. طيب إحنا أول ما فتحنا برنامج الإكسل كده، في حاجة في الأول خالص كده اسمها التابات. التابات زي تاب اللي هو الفايل، وبعدين تاب اللي هو الهوم والإنسرت والبيج لاي اوت والكلام ده كله. كل ديّة عبارة عن تابات، تمام؟ بعدين بنلاقي حاجة اسمها التاسك بار، لو جينا هنا هنلاقي حاجة اسمها التاسك بار. التاسك بار ده بيعمل إيه؟ وليكن مثلًا ده بيظهر لك كل الخصائص اللي أنت تقدر تعملها بالتاب ده. يعني أنا لو رُحت مثلًا عند التاب بتاع الهوم، هنلاقي عندنا في حاجة اسمها paste وفي حاجة اسمها cut وفي حاجة اسمها copy، وفي هنا تقدر تختار الخط بتاعك، وتقدر هنا تختار السمك بتاع الخط، الحجم بتاع الخط، تقدر تكبّر وتصغّر، تختار اللون بتاع الخلفية، تختار اللون بتاع الخط نفسه. زي ما إحنا شايفين كده، تجيب الكلام يمين وشمال، دي كلها الخصائص اللي بتوضّح إن التاب ده بيعمل إيه. كذلك برضه الinsert اللي كنت عاوز تعمل insert مثلًا لtable، تعمل insert لpicture، تعمل أي حاجة. فكده يبقى إحنا عرفنا في الواجهة بتاعة البرنامج، أول حاجة ده اسمه التابات، وكل ده بعدين ده الtask bar اللي فيه الخصائص اللي بتعرضها التابات. لحد هنا إحنا كويسين جدًا. هنيجي بقى عند حاجة تانية، واللي هي الsheet بتاع الإكسل نفسه. ده كده اسمه الsheet بتاع الإكسل. الsheet بتاع الإكسل بتاعنا بيبقى مقسّم لحاجتين، أول حاجة اللي هي الأعمدة، وتاني حاجة اللي هي الصفوف. الأعمدة بتاعتنا بتكون واخدة ترتيب بالحروف زي A B C D زي ما إحنا شايفين كده، أمّا الصفوف بيكون واخدة ترتيب بالأرقام. طيب أنا دلوقتي وقفت في المكان ده، والمكان ده بالنسبة لي اسمه الخلية أو السِلّ. اسم الخلية أو السِلّ اسمها إيه؟ اسمها E8. اسمها E8. طب باعرفه منين؟ من هنا مكتوب هنا EA. طيب أنا مثلًا عاوز أتنقل لو الشيت عندي كبير وكده مثلًا، وعاوز أروح مثلًا لkey 28 مثلًا، واضغط أوكي. آدي أهو key 28. عرفنا لحد دلوقتي؟ طب تمام. طيب أنا دلوقتي في حاجة مهمة جدًا. أنا دلوقتي برنامج الإكسل ممكن يكون عندك باللغة الإنجليزية، وأنت واحد مثلًا بتستخدم اللغة العربية وعاوز تكتب من اليمين للشمال، فأنت هنا طبعًا اتجاه الكتابة من الشمال لليمين اللي هو اللغة الإنجليزية. طب نحل المشكلة دي إزاي؟ بتروح عند حاجة اسمها page layout، وبعد ما تروح عند حاجة اسمها page layout بتخش بقى عند حاجة اسمها sheet right to left. أول ما بتعمل sheet right to left بيجيب لك دلوقتي الكتابة باللغة العربية، تمام، اللي هو من اليمين للشمال. طيب نيجي بقى لتاني حاجة على طول معانا، اللي أنا عاوز مثلًا أغيّر في حجم العواميد مثلًا نفسها. بافضل طالع كده لحد باجي بقى عند المنتصف ما بين العمود ده والعمود ده، الcolumn ده والcolumn ده، لحد ما اتغيّر شكل السهم لعلامة الزائد، وبعدين باخده يمين هنا شوية كده، فبالتالي الحجم ده بقى مختلف عن الحجم ده. كذلك الصف، أنا ممكن أعدّل بين صف وصف، آجي من مثلًا صف 1 وصف 2 وأنزل بالطريقة دي، فدلوقتي حجم الصف اختلف وحجم برضه العمود اختلف. بس أنا مش عاوز أعمل كده، أنا عاوز بقى أغيّر حجم وتنسيق مجموعة عواميد مع بعض ومجموعة صفوف مع بعض. طب ده هاعملها إزاي؟ هاحدد من هنا زي ما إحنا شايفين كده، وبعدين هاجي عند برضه الفاصل ما بين أول عمود وتاني عمود، وبعدين هاعمل كده. إيه اللي حصل دلوقتي؟ كل العواميد اللي أنا محددها خدت نفس التنسيق والحجم اللي أنا عامله. طب كويس جدًا. طب بالنسبة للصفوف، برضه هاحدد زي ما إحنا شايفين كده، وهاجي بين العمود الأول والعمود التاني وأنزل تحت. دلوقتي هتلاقي برضه جميع الصفوف خدت نفس الترتيب، هتلاقي ده بحجم معين وده بحجم معين. طيب إيه الحاجات اللي ممكن نعملها أكتر من كده في الإكسل؟ ممكن اللي إحنا نضيف sheet جديدة زي ما إحنا شايفين كده. بس للأسف لمّا بتعمل sheet جديدة الإكسل بيعتبر إن الsheet ديّة sheet جديدة خالص، فبرضه بيجيب لك التنسيق اللي هو التنسيق القديم، بما إن الإكسل عندك بالإنجليزي فبيجيبه لك من الشمال لليمين. طب أنا بس هاغيّر دي كده عشان ما نتلخبطش، عشان برضه الحاجات التانية. دي كده الsheet الأولاني وده كده الsheet التاني، وكمان هنعمل كمان sheet 3. طيب أنا هل ممكن اللي أنا أغيّر الاسم بتاع الsheet؟ طبعًا. هاعمله إزاي؟ هاضغط عليه ضغطتين كده وهاكتب مثلًا names زي ما إحنا شايفين كده أهو names. طيب ماشي، ممكن أغيّر التاني زي ما إحنا نضغط برضه ضغطتين عليه، هيتظلل بالمنظر ده، ونكتب أي حاجة تانية مثلًا groups زي ما إحنا شايفين. الsheet التالت نخلّيه مثلًا number زي ما إحنا شايفين كده.
طيب ده اللي ممكن أقدر أعمله؟ لأ، أنا ممكن عاوز مثلًا إيه، إعادة ترتيب بتاعة الشيتات نفسها، ممكن أخلّي الجروب ده مكان الnumbers والnumbers مكان الجروب. طب إزاي؟ هاضغط بزر الفار الشمال كده، وبعدين هاسحب لحد ما أحطه هنا زي ما إحنا شايفين كده، فدلوقتي الجروبز هيبقى هنا والnumbers هيبقى هنا. طب في حاجة تانية ممكن أعملها؟ أنا ممكن أحدد الsheet ده وأعمل له مثلًا delete. أنا كده مسحته خالص. طب أقدر أعمل حاجات تانية بالضبط، ممكن أغيّر الألوان بتاعة التاب، ممكن أدّي لكل تاب لون. فمثلًا ممكن أدّي له اللون الأزرق ده، واللون ده أنت حد هيقول لي ده اللون ده شفاف جدًا، فعلًا هو لون شفاف مش هيبان اللون غير لو ضغطت على الشيت التاني. وبعدين ممكن أغيّر اللون الشيت التاني ونخلّيه مثلًا باللون الأحمر، زي ما إحنا شايفين بالمنظر ده. طيب أنا مثلًا وليكن ده الsheet بتاع الأسماء، باكتب الأسماء بتاعتي محمد، أحمد، كذا. أمّا بقى الجروبز دي مثلًا في حسابات، في أرقام، فأنا مش عاوز حد داخل عليَّ مثلًا فجأة أو كده، فأنا عاوز الsheet ده أخفيه ما يكونش موجود. بكل بساطة باضغط كليك يمين، وبعدين باجي عند hide وباضغط أوكي. أنا كده عملت hide للsheet. هل معنى كده إن الsheet ده اختفى من عندي من الإكسل؟ بالطبع لأ. طب أنا عاوز أرجّع الsheet ده تاني بعد ما الشخص مثلًا سابني ومشى أو بقيت لوحدي أو عاوز أرجّع الأرقام. كل اللي أنا هاعمله تاني هاضغط كليك يمين، وبعدين أضغط unhide. بعد ما ضغطت unhide هيقول لي unhide sheet اللي هو جروبز، هاقول له أوكي. زي ما إحنا شايفين كده اتعلمنا النهارده، اتعرّفنا على واجهة البرنامج، اتعرّفنا على التابات، اتعرّفنا على الtask bar، واتعرّفنا على الخصائص. اتعرّفنا طبعًا على تقسيمة الsheet وإزاي اللي إحنا نغيّر حجم الsheet سواء الcolumn أو سواء الصفوف، واللي إحنا نغيّر الأسماء، واللي إحنا نحذف sheet أو نغيّر مكانه أو ندّي له لون معيّن أو نعمل له hide أو نhide. في الفيديو التاني إن شاء الله هندخل أكتر بقى في تنظيم الملفات وتنظيم الملفات والتنسيق بتاعها. تابعوني علشان يوصلكم كل جديد، ولو استفدت من الفيديو ما تنساش إن أنت تعمل اشتراك في القناة وتعمل لايك للفيديو علشان يوصلك كل جديد.